نشوف السؤال ده مع بعضينا. بيقول carcinoid tumors most likely to produce carcinoid syndrome before الميتاستاسيس. يعني هو الكارسينويد تيومر ده يعني بيتقسم ان هو يعني locally malignant، ولكن it can metastatize احيانا. ولكن الاشهر حاجه فيه انه بيعمل سندروم معينه بتبقى برونكوسباز نتيجه السيروتونين واذر ميدياتورز، برونكوسباز، دايريا، سكين فلاشنج في السكين، اتاكس اوف فلاشنج. دي ساعات بتظهر قبل ما يحصل اي ميتاستاسيز في نوعين من الايه التيومرز الكارسينويد المشهورين اللي هم البرونكاس والتيرنال إليوم. دول من اشهر الاماكن بتاعه الكارسينويد ايه سيندروم. وهنا هو معروف ادي ايه الكارسينويد سيندروم، قلنا بتعمل فلاشنج جامد قوي نتيجه السيروتونين، ففي ريد فيشيال فلاشنج بيبقى وفي دايريا وويز برونكوسبازم عامل ويزس. يوم ما عيانه او عيان يجي بالشكل ده اللي هو الفيشيال اتاكس اوف فلاشنج مع ويزس ودايريا، لازم نفكر في احتمال الكارسينويد سيندروم او الارجنتيفينوما اللي هي اللي بتطلع سيروتونين ايه اساسا. فدي وطبعا بتطلع من كذا مكان الحقيقه يعني، فمن اشهرهم البرونكس والايه والتيرمينال ايه اليم، مشهور يعملوا ايه هذه ايه السيندروم. لكن ممكن تطلع من الابندكس ومن اماكن ايه اخرى. 5 years old child presenting with lethargy, respiratory distress, wheezes, cold extremities. blood pressure 60/30. ده بقى ده داخل في شوك، ده في شوك. weak pulse. كمان البلس بقى weak، ده serious shock يعني. He received an injection of unknown drug just a few minutes before developing these symptoms. يعني اخذ دراج وبعدها بدقائق ايه دخل ايه في هذا الكولابس والشوك. What is the most appropriate management؟ الموست ابروبريت مانجمنت الحاجه زي كده، واحد اخد دواء ودخل بعدها في شوك مع ريسبيراتوري ديستريس جامد وويزس، دي تيبيكال حاله انجيوديروتيك اديما او انافيلاكتيك شوك. واهم حاجه فيها ان احنا ندي immediately ندي انتراماسكولار ادرينالين. ولكن ابريشيت الممتحن هنا ان حط الاي بي سيز اللي في الاول. الاي بي سيز دايما كقاعده عامه في الطب لازم هي نمبر 1 كير يبقى الاير ويز مفتوحه ولا لا. ده ممكن جدا الفوكال كورس دي تبقى قافله تماما هنا في الحاله دي من الاديمه في المنطقه دي. بنشوف البريذنج واصل ولا لا، الاكسجينيشن. الثالث حاجه بسرعه هل في بليدنج ولا لا. دول من الحاجات المهمه، ولكن يعني ده تراديشنالي نشوف الاي بي سيز. ولكن في هذه الحالة أهم شيء الحقيقة لما يكون هيستوري ريسنت هيستوري اوف دراج هو مش عارفه، جاله بعده الانافيلاكتيك شوك، هو العيان في شوك اهو، والويزس الرهيبة تقول لي ده في في برونكوسبازم جامدة قوي. ناقص يقول لي ان هو ال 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 في راش جامد ها، واللبس انلارجد من الاديمه دي تكمل صوره الانافيلاكتيك شوك. فطبعا لازم انترا ماسكولار ادرينالين، هو ده الاميديت نوت وما فيش مجال للهزار ولا التفكير فيها. ده طفل داخل في انافيلاكتيك رياكشن وممكن يدخل في انافيلاكتيك شوك اي بني ادم. فدي علاجها انترا ماسكولار ادرينالين يتاخد حتى لو من فوق الهدوم كما ذكرنا. طب عندي بعد كده سؤال. A 55-year-old man presents with 1-day history of severe perianal pain. ده جاي له 1-day history of severe perianal pain and palpable anal lump. He has noticed spots of bright red blood on the toilet paper in recent attacks. طالما برايت ريد وفريش كده يبقى حاجه جايه من تحت من الريكتم، ما هياش ميكسد مع الستولز، مش بليدنج من الابر جي اي تي، يعني ده حاجه لوكال. On examination you find the following. هو المفروض جايب صورة بايلز هنا مش محطوطة، لكن أنا هفرجها لكم. What is the diagnosis or most likely المفروض diagnosis؟ يعني هو الكويشن يعني اللي كان لازم الصورة تبقى موجودة، مش مشكلة، ولكن نقدر نتخيل فريش برايت بلاد على التويلت بيبر وهيستوري اوف بيري انال بين. ده لايكلي حالة هيمورويدز حاصلة، وما هياش ريكتال برولابس، ما هياش هيماتوما، ما فيش خبطة معينة، ما هياش سكين تاجز، مش انال كارسينوما يدي بالمنظر ده.
سيفير انال بين كده وبرايت ريد بلاد، ده تيبيكال بتاعت ايه هيمورويدز اللي هي بتبقى ايه شكلها كده اهو. ادي الهيمورويدز تبقى بالمنظر ده. كان المفروض تتحط الصوره ولكن مش مشكله، احنا بنقدر ايه نتصورها. الممتحن ايه السؤال يقصد بيه ايه؟ ان هو بيري انال بين وبالبابل انال لامب كده وبرايت ريد بلاد على التويلت، ده تيبيكال بتاع هيمورويدز و كومبليكيتد كمان، مش مجرد هيمورويدز عاديه. ولو اتوجدت الصوره بتشخص ايه الحاله ايه على طول، زي ما احنا شايفين كده شكل ايه الهيمورويدز الايه الثرومبوزس فيها، او ممكن تبقى ايه كومبليكيتد تدي بين جامد قوي. 55-year-old male with history of diabetes and hypertension presents to the emergency department with chest pain that occurs with exertion and is relieved with rest and nitrates. ده typical ischemic pain في القلب. chest pain بيجي بالاكزertion وريليفد بالريست والايه والنيتريتس. However, chest pain is progressing in intensity and frequency over the last months. يعني ايه progressing وبيزيد. What is the most likely diagnosis؟ هو هنا في قاعدة في حالات الإسكيميا اللي هي أي إسكيميا في المرحلة الأولى بتاعتها أو ما احناش عارفين هتزيد ولا هتقل، بنسميها unstable angina. أي ischemic pain بيزيد برضو progressing بالطريقة دي الشيست بين progressing في الانتنسي والفريكونسي دي برضو unstable angina لأنها على شفا إنها تدخل في انفاركشن. فهذه الحالة حالة ديابيتس وهايبرتنشن العيان وعنده اسكيميك بين واضح والبين بروجريسنج بيزيد في الانتنسي والفريكونسي، لازم مخ يروح على طول على احتمالات الايه الانستيبل ايه انجينا، اللي هي نقدر نقول الايه يعني ليها اسماء اخرى زي نون اس تي اليفيتد مايوكاردال انفاركشن. ولكن في هذه نقدر نقول ان هو اي عيان بتجيله اتاكس اتريست، قاعده بقى خدوها مني، او نيو اتاك مانيش عارف احددها، او بروجريسيف، كل دول بيتحطوا تحت تايتل الانستيبل انجينا. وهو لو انا عايز اسس الحاله اعمل تروبونين، هو الريكومندد بايو ماركر اقيس التروبونينز عشان اشوف في انفاركشن حاصله ولا لا. فيبقى انا عندي ده النورمال اس تي سيجمنت اهيت، وهنا اهي دي نورمال اهي اس تي سيجمنت، ده اس تي اليفيتد مايوكارديال انفاركشن، ادي البيز لاين وهي اليفيتد عليه. ودي نون اس تي سيجمنت مايوكارديال انفاركشن تبقى ديبريسد، لان ساعات بيبقى قلنا السب اندوكارديال اسكيميا بتعمل عكس ترانسميورال دي شرحناها بتعمل elevated اس تي، لكن السب اندوكارديال في الحته بس اللي جوانيه دي من القلب، يعني لو ترانسميورال البنفسجي ده بتبقى elevated، لو هي سب اندوكارديال الحته الخضراء دي بتبقى depressed اس تي سيجمنت. وبعد شويه تبص تلاقي التي ويف انفيرتد معاه انديكيتور للاسكيميا. ولكن خلاصه القول ان هنا السؤال بيلف ويدور على حوالين تعريف كلمه unstable angina. في التعريف الطبي ليها اي انجينا تيجي at rest is unstable لان ممكن تقلب بانفارشن. اي انجينا نيو اول مره تجيله نعتبرها unstable until proven otherwise، لان ممكن تبروجريس لانفارشن. اي بروجريسيف انجينا بالطريقه دي نعتبرها unstable لان اوريدي هي بروجريسنج وانستيبل وممكن تقلب بمايوكارديال انفاركشن في اي لحظه. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.